مرحبا بكم اليوم الناس الكل في راديو بلي سي ام. بالطبيعه قبل ما نبداو ما تنساوش تعملوا لايك الفيديو وتشتركوا بالقناه باش توصلكم اخبار تونس لحظه بلحظه. حكم قضائي عاجل في حق راشد الغنوشي وسهره رفيق بوشلاكه بناء على قرار الدائره الجناحيه المختصه في قضايا الفساد المالي بالمحكمه الابتدائيه بتونس، قضت بمعاقبه رئيس حركه النهضه راشد الخريجي الغنوشي وسهره رفيق عبد السلام بوشلاكه بالسجن لمده 3 سنوات مع النفاذ العاجل. التهمه قبول تبرعات ماليه من جهه اجنبيه، العقوبه كما قلنا السجن لمده 3 سنوات مع النفاذ العاجل، وهذا ما اكده الناطق الرسمي باسم المحكمة الابتدائية بتونس محمد زيتوني حسب ما أفادته وكالة الأنباء التونسية. ويذكر بأن محكمة الاستئناف في تونس العاصمة قضت بتغليظ حكم ابتدائي بحق رئيس حركة النهضة راشد الغنوشي إلى السجن 15 شهرا بدلا من 12 شهرا، بالإضافة إلى غرامة مالية ومراقبة إدارية ل3 سنوات من أجل التحريض ضد أمن الدولة.